السلام عليكم اصدقائي التلاميذ ومرحبا بكم من جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لو كور ليتود فونكسيون. هذا لو كور هذا هو اهم كور بالنسبه ليا هاد السنه، ولكن باش تفهم هاد لو كور بطبيعه الحال خصك تكون شفتي لو كور دي ليميت و لو كور دو لا ديريفاسيون. بالنسبه لي بارتي ديال هاد لو كور غادي نبداو بلي برونش انفيني، الفروع اللانهائيه ونتعرفوا عليهم. لي زيليمون دو سيميتري دون كور، يعني عناصر التماثل لمنحنى. من بعد نشوفوا ليتود دو كونكافيتي، يعني دراسة تقعر منحنى. غادي نشوفوا لو بلان ستاندار دو ليتود دون فونكسيون، يعني غادي نشوفوا الخطوات الرئيسية اللي خصني نتبعها ملي يعطيك الأستاذ اون فونكسيون. وفي الأخير كيف العادة غادي نشوفوا دي زيكزيرسيس باش نوجدكم لو كونترول. متفقين؟ يلا ونبداو على بركة الله. على بركة الله. لي برونش انفيني، الفروع اللانهائية. شنو كنقصد بهاد لي برونش انفيني ولا فاش كنحتاجهم؟ في العاده الاستاذ كيقول لك كالكولي لا ليميت سويفونت، مي دابا غادي تحسب لي ليميت ومن بعد غادي تعطي اون انتربريتاسيون جيومتريك، غادي تعطي تاويل هندسي، غادي تقول واحد الجمله. متفقين؟ يعني في كل مره غادي تحسب الليميت وغادي تشوف شنو خرجت لك، خصك تعقل على هاد لورغانيغرام اللي عطيتكم هنايا، على هاد الخطاطه هادي. متفقين؟ هادشي اللي كتشوفوه هنايا خصو يتحفظ، هادشي اللي بالاصفر هنا. مثلا حسبت واحد ليميت كون اكس طون فيغ لانفيني وعطاتني ان نومبر غيال. شنو غادي نقول؟ سي دو اف ادمي اون اسامبتوت اوريزونتال d'équation y égale à a au voisinage de plus ou moins l'infini. يعني في حالة اللي حسبت الليميت في البلوس لانفيني غادي نقول au voisinage de plus l'infini. مي الا حسبت لا ليميت كون اكس طون فيغ موان لانفيني غادي نقول او فوازيناج دو موان لانفيني. غادي نعطيكم ان اكزومبل، شوف معايا. مثلا هاد الليميت هادي، لا ليميت كون اكس طون فيغ موان لانفيني 2 اكس كاري بلس 5 سور اكس كاري. هادي سي اون فونكسيون راسيونيل. شنو كناخدو؟ لو مونوم دو بلو او دوغري سور لو مونوم دو بلو دوغري اللي هو 2 اكس كاري سور اكس كاري. غادي نسامبليفي بالاكس كاري، شحال تبقى لي 2. يعني كتلاحظوا معايا لا ليميت كون اكس طون فيغ موان لانفيني عطاتني ان نومبر غيال. الاستاذ غادي يسولك دوني لانتربريتاسيون جيومتريك دو سو ريزولتا. شنو غادي تقول نتايا؟ سي دو اف ادمي اون اسامبتوت اوريزونتال ديكواسيون y ايغال ا 2. يعني كتاخذ هاد لو نومبر اللي عندك هنايا او فوازيناج دو موان لانفيني. واش متفقين؟ هادشي اللي غادي نكتب هنايا، هادي واضحه. بالنسبه لو كام اللي كتكون عندي لا ليميت كون اكس طون فيغ ا دو اف دو اكس ايغال على لانفيني. دابا العكس ديال الاولى كانت ليميت في لانفيني عطاتني ا، مي دابا ليميت كون اكس طون فيغ ا عطاني لانفيني. شنو غادي نقول؟ سي دو اف ادمي اون اسامبتوت فيرتيكال ديكواسيون اكس ايغال ا. سهله وبسيطه مي خصها تحفظ. شوف معايا، حسبنا لا ليميت كون اكس طون فيغ 2 اكس بلس 3 sur racine de x moins 2. لا بغينا نحسبوا هاد الليميت شحال تعطينا؟ يعني اول حاجه كنديروا لو رومبلاسمون ديريكت. 2 fois 2 4 4 plus 3 7 sur racine de 0. حنا عارفين لا راسين ا 100% غادي تخرج 0 بلس، راه ماشي 0 موان، لا تعطينا بلس لانفيني. شنو غادي نقول في هاد الحاله في الانتربريتاسيون ديالي؟ سي دو اف ادمي اون اسامبتوت فيرتيكال ديكواسيون اكس ايغال 2. واضحه؟ مزيان. دابا غادي نمرو لحسبنا لا ليميت كون اكس طون فيغ لانفيني دو اف دو اكس عطاتنا لانفيني. شنو نقولو في هاد الحاله؟ ما غادي نقول حتى حاجه، ما عندهاش اون انتربريتاسيون جيومتريك ديريكت، ما كاينش تاويل هندسي مباشر. خصني نمر نحسب لا ليميت اكس طون فيغ لانفيني اف دو اكس سور اكس. خصني نمشي نحسب هاد لا ليميت هادي. فوقاش كتحسب؟ قلنا ملي كتلقى لا ليميت كون اكس طون فيغ لانفيني عطاتك لانفيني. بالنسبه للوالا هما عندهم دي انتربريتاسيون جيومتريك، يعني مباشره هما حدايا. مي لا حسبت لا ليميت كون اكس طون فيغ لانفيني عطاتنا لانفيني، غادي ندوز نحسب لا ليميت كون اكس طون فيغ لانفيني دو اف دو اكس سور اكس. وهنا غادي يكونوا ثلاثه ديال الحالات. يا اما ملي غادي نحسبها تعطينا زيرو، ملي نحسب هاد لا ليميت تعطيني زيرو. شنو غادي نقول؟ سي دو اف ادمي اون برونش بارابوليك،
dirigé vers l'axe des abscisses au voisinage de plus ou moins l'infini. يعني سي دو اف كيقبل فرش الجميع باتجاه محور الافاصيل بجوار الما لا نهايه، يعني على حساب هاد الانفيني اللي عندك هنايا. هادي خصها تحفظ. قلت انا مثلا في الاول حسبتي هاد لا ليميت نكون اكس طون فيغ لانفيني وقيتيها لانفيني، غادي دوز تحسب الليميت نكون اكس طون فيغ لانفيني دو اف دو اكس سور اكس ولقيتيها زيرو، غادي تقول هادشي خصو يتحفظ. واش متفقين؟ مي لا حسبتي الليميت كون اكس طون فيغ لانفيني دو اف دو اكس سور اكس ولقيتيها هي لانفيني، شنو غتقول؟ سي دو اف admet une branche parabolique dirigée vers l'axe des ordonnées au voisinage de plus ou moins l'infini. يعني ملي كتخرج زيرو كتلاحظوا برونش بارابوليك ديريجي فيغ لاكس دي زابسيس، يعني فرش الجميع باتجاه محور الافاصيل. مي ملي كتخرج لانفيني غادي تقول ان برونش بارابوليك ديريجي فيغ لاكس دي زوردوني، فرش الجميع باتجاه محور الاراتيب. هاد الجوج هادو صافي مطرقين. دابا الا حسبت لا ليميت كون اكس طون فيغ لانفيني دو اف دو اكس سور اكس ولقيتها هي ا، يعني لقيتها عدد يخالف الصفر، حيت لكان كيساوي صفر قلنا شنو كيعطينا. مي الا كان ان نومبر ديفيرون دو زيرو شنو غادي تمشي دير؟ غادي تمر تحسب ليا اون نوتر ليميت اللي هي لا ليميت كون اكس طون فيغ لانفيني اف دو اكس موا ا اكس، خاصك تمشي تحسب هادي. متفقين؟ غادي نرجعو شويه اللور. قلت لي حسبتي الليميت في لانفيني وعطاتك لانفيني تحسب الاف دو اكس سور اكس، لا عطاتك ان نومبر ديفيرون دو زيرو غدوز تحسب ليميت كون اكس طون فيغ لانفيني اف دو اكس موا ا اكس. لا هو داك لو نومبر اللي كيخرج ليك، وتحسب داك الليميت وتشوف شنو غتخرج ليك. يا اما تلقاها ان نومبر غيال ولا تلقاها لانفيني. في حالة لقيتيها لانفيني شنو تقول؟ سي دو اف admet une branche parabolique dirigée vers la droite d'équation y égale ax au voisinage de plus ou moins l'infini. Là, la limite quand x tend vers l'infini f de x moins 1x عطاتني un nombre b, c'est-à-dire un nombre réel. شنو نقول؟ c de f admet une asymptote oblique. شنو نقول؟ باللي c de f كيقبل مقارب مائل، une asymptote مقارب مائل d'équation y égale ax plus b au voisinage de plus ou moins l'infini. متفقين؟ انا نشرح لكم هذه. قلت لكم كذلك انا شنو غنقول؟ سي دو اف ادمي اون برونش بارابوليك، يعني فرش الجميع باتجاه المستقيم الذي معادلته y كتساوي ax au voisinage de plus ou moins l'infini. هادو هما لي برونش انفيني خصهم يتحفظوا باش نابليكيوهم في لي زيكزيرسيس. واش واضح هادشي؟ نمروا دابا لي زيليمون دو سيميتري دون كورب.